نص العشرة وفاء. الصحبة إذا ما بيها وفاء لا خير فيها. إيه بأول هزة تتصاعد. مرات المنخل زين. جزا الله الشدائد كل خير. حقيقة. ليش؟ لأن أنت بالرحلة مالتك هواي تصعد وياك يعني. صح. أنت ترى الناس مثل الكية، ناس تصعد بيها، ناس تنزل ببداية الطريق، ناس بالنص، ناس تروح توصل للأخير. هي الحياة هيك. بعض العلاقات بالحياة الاجتماعية يظهرون لك أصدقاء احنا نسميهم أصدقاء منتصف الطريق. نعم. اللي هو يمشي بس شوية يصير عليك ضغط أنت هو ينسحب. يقول لك أنا شنو جايب الهلوس.